كيبان ياك؟ صافي. قولوا لي واش كيبان لكم مقلوب باش نقلب للجهة الأخرى؟ صافي. دونك les équations différentielles ديال الdeuxième ordre. نتوما قال لي أشرف بلي قريتو داك la partie. دونك عندنا les solutions homogènes كنعرفو نخرجوهم، sinon غادي كنظن أحسن نعاودوهم باش نعقلو عليهم. دونك لا ماشي هادي. les solutions homogènes بالنسبة les équations ديال second ordre. هاد les solutions homogènes ils dépendent de delta. عندنا une équation différentielle du second ordre à coefficient constant est une équation différentielle de la forme. Donc هادي معروفة، هاد la forme راه باينة. هاد la forme باينة avec a différente de 0 bien sûr. حيت إلا كانت a كتساوي 0 غتكون لي عندي غير هادي de premier ordre. Bon, l'équation homogène ou son second ordre associé est. دونك حنا باش نحسبوا l'équation homogène شنو كنديرو؟ كناخدو هادي كنرجعوها sous forme d'une équation caractéristique. هي هادي. équation caractéristique هي هادي. دونك فيما كانت شي y prime كنرجعوها r au carré. فيما كانت شي y كنرجعها r y prime plutôt. ولكن إلا كانت عندي y بوحدها دونك راه مكندير فيها حتى شي حاجة. دونك هما لي 3 cas ديال دلتا كتكون يا اما بوزيتيف ستريكتومون يا اما نيجاتيف يا اما كتساوي زيرو. دونك في كل وحده ليكواسيون هوموجين كتكتب سو واحد لا فورم ديال فاش دلتا كتخرج لينا بوزيتيف. لا فورم ديال ليكواسيون هوموجين كتخرج لي بحال هكذا. الا كانت دلتا كتساوي زيرو ها لا فورم ديالها. الا كانت دلتا نيجاتيف سيتادير كتكونوا دي راسين ايماجينير كندخلوا هاد الكوس والسين. دونك سي دلتا بوزيتيف y h كتساوي a اكسبونونسيال ديال r1 اللي هي لا راسين الاولى مضروبه في x بلس b في اكسبونونسيال ديال r2 اللي هي الراسين الثانيه دو x. بالنسبه لدلتا est égal à 0 عندنا y كتساوي a de a x. المهم هاد a و b ce sont des constantes ما كنحسبوهمش من غير اللي عطاونا دي conditions initial. دونك دلتا كتساوي 0 تعطيني هي ax plus b fois l'exponentielle de r0 اللي هي لا راسين اللي عندنا moins b sur 2a ديال لا راسين اللي ديال ليكواسيون كاركتيرستيك مضروبه في x. دلتا نيجاتيف كيكون عندنا دو راسين ايماجينير هما هادو. البارتي الغيال هي بون باش تبان هنايا هي اللي كنضربوها في الاكسبونونسيال كتكون في الاس ديال الاكسبونونسيال مضروبه في x. ولا بارتي ايماجينير بيان سور ماشي معاها اي غير بي غير ديك بيتا هي اللي كتكون مضروبه كتكون الداخل ديال كوسينوس وديال السينوس هي بيتا. سيتادير انا فاش دلتا كتكون نيجاتيف ليكواسيون هوموجين شنو كتكون كتساوي ليا a cos beta x plus b sinus beta x مضروبة في exponentielle ديال alpha x avec alpha هي la partie réelle و beta هي هذيك اللي مضروبة هي هاد la partie imaginaire. كنظن واضحة لحد الآن. نمشيو دابا البارتي ديال نمشيو دابا la résolution ديال partie ديال l'équation particulière.
l'équation particulière شنو هي؟ كاين les méthodes اللي كتب لينا هنا البروف، هنايا هما les méthodes. قال لك on distingue deux cas particuliers et une méthode générale. Donc le premier cas إلا كانت f de x ولا إلا كانت f de x كتساوي ليا p de x fois exponentielle alpha x. ولو كا الثاني شنو هو؟ إلا كانت f de x كتساوي ليا p de x fois exponentielle ديال alpha x عاد مضروب عاوتاني في الكوس ولا السين. دونك هادو هما لي دو كا. premier cas f de x كتساوي واحد البولينوم مضروب في الاكسبونونسيال، والدوزيام كا كتساوي واحد البولينوم مضروب في الاكسبونونسيال مضروب في الكوس ولا في السين. مزيان نمشيو نشوفو البروميير كا. البروميير كا شنو كيقولك on cherche la solution particulière sous forme. فاش تشوفو هاد البروميير كا شنو كتكتب لي y p هادي راه خاصها تحفظ قلتها لكم الصباح، هادشي فيه شويه الحفاظه. دونك y p كتكتب sous forme de quoi? Sous forme de q de x x à la puissance s exponentielle de alpha x. q de x c'est un polynôme, c'est une fonction, je pense polynôme parce que دارت degré. Donc c'est un polynôme نضرب في x أس s. هاد s تا هو كيتحدد بهاد الشي وفي ألفا. مزيان واضحة حتى لهنا. اسمحولي صافي كلشي واضح. واخا أشرف سهيلة كلشي واضح، بالنسبة للآخرين واش كلشي واضح؟ صافي مزيان. دونك كيفاش حنايا كنحددو هاد الإس، هاد الإكس أس إس كيفاش كنديرو نحددوها؟ عندي سي إس est égal à زيرو، لا ماشي سي إس بلوتو، عندي الألفا، هاد الألفا هادي لي كتكون عندي هنا، إلا كانت هي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك ديك اللي خدمنا اللي قلناها قبيلة في ليكواسيون هوموجين، إلا كانت غاسين ديالها إلا ما كانتش غاسين ديالها بلوتو سمحولي، إلا ما كانتش هي غاسين ديالها دونك إس كتساوي زيرو. دون سو كا غتولي لي إكس على بويسونس زيرو هي واحد، دونك غادي تبقى ليا y p est égal à q de x fois exponentielle ديال ألفا x. دوزيام كا إلا كانت ألفا غاسين ديال هاد ليكواسيون إس كتساوي واحد، ونعوضو هنا. إلا كانت ألفا c'est une racine double ديال ليكواسيون كاركتيرستيك اللي ديجا هضرنا عليها في ليكواسيون هوموجين، دونك كنحطو إس est égal à 2. دونك إلا كانت ألفا غاسين elle n'est pas racine كنحطو إس كتساوي زيرو. ألفا غاسين سامبل إس كتساوي واحد. ألفا غاسين دوبل إس est égal à 2. هادشي à apprendre. دونك شنو بقى لينا؟ حددنا الإس، عندي الإكسبونونسيال بقات ليا هادي، هادي سي شنو نقولك سي ان بولينوم